أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم आयत नंबर 138 قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون